السلام عليكم الخوت. مرحبا بكم في لاشين عطيه اللاصق. اليوم غنشوفو الكوريكسيون ديال ليكزامان ناسيونال ديال سيونس دانجينيور بالنسبه لوبسيون اس تي ام سيونس اي تكنولوجي ميكانيك بيان سور لاني 2018. توكلوا على الله. دونك هاد السيتوياسيون ديفالياسيون نيميرو 1 concerne l'étude fonctionnelle et l'analyse technique. Donc, la tâche numéro 1 de l'analyse fonctionnelle, la question A, exprimer le besoin en complétant le diagramme bêta-corne suivant. Le diagramme bêta-corne c'est le système de relevage des eaux usées. Selon à qui rend-il service, يعني شكون اللي كيستافد من هذا le système, sur quoi agit-il, علاش كيأثر وشنو الهدف منه. دونك ديما هنايا خصنا نرجعو نقراو داك الديسكريبسيون اللي كيعطيونا في الاول. دونك ها هو داك الديسكريبسيون اللي عطاونا. دونك ها هو لي زو يوزي هما هادو المياه يعني المستعمله كتجي لهنايا. لو سيستيم ديالنا هو هذا لو سيستيم دو رولفاج دي زو يوزي. دونك اش كيدير كيطلع لنا هاد الماء من هنايا لهنايا باش يطيح لهنا ويمشي يديروا ليه التريتمون هنايا، يعني يديروا له المعالجه ديالو. دونك غادي نقراو هنايا دون لا فيليير او كذا. فين لابارتي اللي كتهمنا قالك هاد لي زو ils sont relevés par deux vis d'Archimède identiques des systèmes de roulage. يعني هذا هو لو سيستيم ديالنا. قالك ce dernier permet à son utilisateur de relever les eaux usées à une altitude suffisante. donc ها هو permet لمن كيسمح هذا الاخر كيسمح ليوتيليزاتور ديالو يعني المستعمل ديالو. دونك ها هو الجواب الاول. دونك شكون اللي كيستافد منه هو اليوتيليزاتور ديالو. وشنو الهدف منه؟ relever les eaux usées à une altitude suffisante، يعني انه كيهز المياه المنعدمه لواحد العلو كافي، يعني العلو اللي باغيين حنايا. وبيان سور شنو هو علاش كيأثر على المياه المنعدمه. دونك هنايا ديريكتومون غادي نحطو ليوتيليزاتور les eaux usées هي علاش كيأثر، والهدف هو relever les eaux usées à une altitude suffisante. دونك بالنسبه للكيسيون بي و سي راه تقريبا مرتبطين مع بعضياتهم. قال compléter le diagramme des interactions diagramme pure en précisant la fonction principale et les fonctions contraintes. دونك ها هي هذه هي كعطاونا في الدوكيومون ريبونس بحال هكذا. دونك في البي قال لنا غير نحطوا فين كاينه الاف سي وفين كاينه الاف بي. دونك باينه لا فونكسيون برينسيپال هي اللي كتكون كتريلي ما بين جوج ديال، يعني هنايا ديال لي زاكتور كاين ما بين ليوتيليزاتور و لي زو يوزي. حنا يلاه شفناها. دونك هي دي لا فونكسيون برينسيپال. لي فونكسيون كونترانت كتكون عندهم غير شرطه وحده. دونك ولكن شمن وحده غادي نجيو نهبطو نقراو هنا لتحت. دابا عندنا بالنسبه ليوتيليزاتور فين هي لا فونكسيون كونترانت اللي كتهضر على ليوتيليزاتور هي هذه نو بريزونتي اوكين ريسك بور ليوتيليزاتور. دونك اف سي 2 غتجينا مع ليوتيليزاتور. عاوتاني اللي ناقصه هي البروميير باسان. فين هو البروميير باسان هنايا؟ هو هذا هو الاف سي 5 ديتيكتي لو نيفو دي زو يوزي دون لو باسان لو بروميير باسان. دونك الاف سي 5 هي هذه. هكا غنكونوا جاوبنا على الكيسيون بي. بالنسبه للكيسيون سي قال compléter les expressions des fonctions de service manquantes، يعني داكشي اللي ما كاينش كملوا. لا فونكسيون برينسيپال يلاه كنا دوينا عليها دابا في لا كيسيون اللي سبقات، يعني الكيسيون ا هي هذه غادي نعاودو نهزوها نحطوها relever les eaux usées à une altitude suffisante. الاف سي 1 عندها علاقه ديال لونفيرونمون مع هذا لو سيستيم دو رولفاج. يعني شنو كيسمح لنا هذا لو سيستيم؟ راه الهدف هو اننا نحميو لونفيرونمون، دونك بروتيجي لونفيرونمون. هذه اف سي 2 ديجا عامره. اف سي 3 فين هي؟ لينيرجي الكتريك. شنو العلاقه ديال لينيرجي الكتريك مع لو سيستيم دو رولوفاج دي زو يوزي؟ بيان سور كي كونسومي لينيرجي الكتريك لو سيستيم كونسوم دو لينيرجي الكتريك. هكذا غنكونوا جاوبنا على الكيسيون سي. ندوزو لاطاش اللي موراها l'analyse technique. قالك se référer document ressources page 12 ou 13 sur 17. donc قالك في la question A compléter par le nom et la fonction des pièces choisies le tableau suivant. ها هو لو طابلو عطاونا قالك ال 11 شنو السميه ديالها وشنو كدير 2 24 اكسيتيرا. دونك غادي نشوفوا هذاك لو ديسان اللي قالوا لنا نتريفيراو ليه. ها هو لو ديسان.
نهضروا شويه على البرانسيپ دو فونكسيونمون ديالو من بعد نشوفوا لي بياس. دونك كيما كتشوفوا هنايا ها هو لو 41 سي ان موتور الكتريك. هو هذا سي ان موتور الكتريك. الا رجعتوا للنومونكلاتور غتلقاو هاد التسميات. من بعد لو موتور الكتريك خارج لاكس تيجي لهاد لو سيستيم بولي كوروا. ها هي البولي هي الاون والكوروا هي 39. دونك اترافير هاد لو سيستيم بولي كوروا لو موفمون كيجينا من الموتور وتيجي لهاد البولي. ها هي البولي اللي طونكاستري افيك لاربر. شحال النيميرو ديال هاد الاربر نيميرو 6. دونك تيدوز الموفمون لاربر. من بعد الاربر هو تيجي لهنايا يعني في الاخر ديالو الي دونطي يعني مسنن. هاد l'arbre يعني هاد l'arbre اللي دونطي الي طون ليزون افيك هاد لونغروناج هاد 29. دونك تدوز الموفمون من هنا لهنايا و 29 الي يعني اونكاستري مع هاد l'arbre 30. دونك كدوز ليه الموفمون وهو عاوتاني بالدور ديالو الي دونطي هنايا. دونك كيدوز الموفمون لهاد لونغروناج هذا هو لونغروناج 12. لونغروناج 12 عاوتاني الي اونكاستري مع هاد l'arbre 15. هو هادي راه خاوينها هنا حيتاش خاصنا نجاوبوا عليها من بعد. دونك من بعد ما وصلت لنا الموفمون l'arbre 15 كيجي هاد لا كومبلومون هذا هو اللي تيدوز الموفمون من هنايا لهنايا. هذا سي لاكس اللي شاد هاد الفيس دارشيميد. دونك كنكونوا من هنايا دوزنا الموفمون من لو موتور حتى الفيس دارشيميد. هذا هو لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديال هاد لو سيستيم كامل لو سيستيم ميكانيك. دونك دابا غادي ندوزو نجاوبوا على السؤال. ال11 فين هي ال11 هي هادي ال11. هذا سي ان فيس. هذا واحد الفيس. شنو الدور ديالو؟ الا لاحظتوا هو جاي ديريكتومون من فوق لونغروناج. دونك يعني لوجيكمون علاش دايرينو من فوق لونغروناج؟ باش اون فوا نحلو هادي يكون يعني لو ريدكتور يكون او روبو. غادي نحلو داك الفيس ونزيدو الزيت. دونك بور راجوتي دو لويل يعني بور لوبيريفي هاد لو ريدكتور. الا لاحظتوها انت هاد يعني هذا وهذا لاربر دونطي عاوتاني هذا وهذا هذا كامل سي ان ريدكتور. يعني راه بياس وحده. الا بغيت تقول واحد الكومبوزونط وحده ماشي بياس يعني كومبوزونط باردون. دونك ال11 قلنا سي ان فيس الفونكسيونمون ديالو بور لو رومبليساج دويل يعني نزيدو الزيت. دابا 2 و 24 ها هي 2 ها هي 24 فين هما؟ دونك 2 هي هادي ياك يعني كيهضروا على هذا. شنو هو هذا؟ ها هو عاوتاني 24 سي لو ميم. هو هذا الا لاحظتوا هما دايرينو في الخرجه ديال يعني الخرجه ديال هاد لو سيستيم كامل. هذا يعني لو ريدكتور ومن بعد عاوتاني لا كومبلومون الاستيك. هذا سون دي جوان دي طونشيتي اللي ما تيخليوش داك الزيت اللي دخلنا هنايا يخرج لنا على برا ويضيع. وعاوتاني في لوطخ سونس ما يخليوش عاوتاني الغبره اللي كاينه على برا تدخل للريدكتور وتابي منا لي زونغروناج. دونك هذا سي ان جوان ديتونشيتي. فونكسيون ديالو اسيغي ليتونشيتي على الانتيريور دو ريدكتور. حتى شي حاجه ما تخرج وحتى شي حاجه ما تدخل. دابا البياس 27 فين هي البياس 27؟ هي هادي بياس 27. حتى هذا راه بحال هذا اللي فوق غير هذا جاي لتحت. سي ان فيس لو رول ديالو بويسكو دايرينو لتحت. دونك اون فوا داك الزيت كتقدام وكدوز واحد المده راه تنحلو هاد الفيس هذا وباش تخرج داك الزيت وتنديرو الفيدونج. دونك هاد الفيس هذا تيصلح لنا بور لا فيدونج ديال لويل ديال الريدكتور. دونك هي هادي. دونك سي ان فيس fonction ديالو pour la vidange d'huile de lubrification du réducteur. بقى 36 فين هو 36 وهذا 36 دا باين رولمون. دونك رولمون الهدف ديالها هو انها تاسيوري الكيداج اون روتاسيون ديال هاد الاربر هذا يعني بارابور هاد الباطي بارابور ل 21 هو هذا. دونك 36 رولمون guider l'axe de loge numéro 25 en rotation et par rapport au 21 bien sûr, par rapport au bâti. Question B, complété par le nom et le symbole normalisé de la liaison et le nombre de degrés de liberté. Le tableau suivant. Ah le tableau. La liaison qui est le composant la pièce 1 et 6. Je ne sais pas de liaison. Symbole normalisé dialogue.
الدوغري دو ليبرتي يعني شحال لي ترانسلاسيون اللي كاينين وشحال لي روتاسيون. نشوفوا ال1 و 6. فين هما ال1 و 6؟ ها هو ال1 هو هاد البولي، 6 هو لاكس. كنا شفنا في البرانسيپ دو فونكسيونمون ديال هاد لو سيستيم هذا بان البولي الي يعني اون ليزون يعني اونكاستري مع هاد الاربر باش داك الموفمون اللي جاي من هنايا من الموتور يدوز لنا من البولي يدوز للاربر ويمشي من بعد. دونك سي اون ليزون اونكاسترومون، ولا نقدروا نقولوا ليزون كومبليت ديمونطابل، يعني باش كتزيد تشرح بان راه ديمونطابل، اما اونكاسترومون تقدر تكون ماشي ديمونطابل. بالنسبه للسامبل نورماليزي د ليزون انا لقيت الطابلو هذا هو. دونك ها هو لونكاسترومون كيفاش، ها البيفو غليسير. دونك حنا غنشدو هاد السامبل هذا هو ونحطوه تما، هو هذا. شحال عنده من دوغري د ليبرتي؟ بيان سور 0 0، حتى شي حاجه ما كتحرك في هاد لا ليزون هادي، كلشي تي ترانسميتر. دونك دابا ندوزو لا ليزون 6 و 5. فين هي 6 و 5؟ 6 هو لاكس، 5 هو هاد كارتر اللي الفوق، داستان كارتر يعني لا بياس اللي على برا. بيان سور كاين بيناتهم دو رولمون، كاين هاد الرولمون هادي هي وهاد الرولمون هادي. دونك منين كيدور ليا هاد لاكس هذا كيكون حابس. دونك لا ليزون اللي كاينه بيناتهم هي بيفو، هذا تيدور والاخر حابس. غنكتبوها لا ليزون بيفو، السامبول ديالها هو هذا حنا جبناه لهنايا. لي دوغري د ليبرتي ما كاين حتى شي ترانسلاسيون، ولكن كاينه روتاسيون وحده سولون لاكس ديالها، سولون هاد لاكس هذا هو كتكون اون روتاسيون. وهكذا غنكونوا جاوبنا على هاد الكيسيون هادي. ندوزو لا كيسيون اللي من بعدا. سي قالك تراسي en négligeant le jeu interne dans les roulements la chaîne de cote minimale relative au jeu fonctionnel GA de la figure ci-dessous et donner l'expression latérale du jeu maximal noté GA max. Donc ها هي يعني الا بغيتي تقول لابارتي اللي عطاونا من الميكانيزم، وها هو لو جو اللي قالوا لنا اننا نتراسيو لا شين دو كوت ديالو. كيفاش نتراسيو لا شين دو كوت؟ خاصنا من هاد لي يعني لي دو سيرفاس، الا بغيتي تقول لي سيرفاس تيرمينال، نمشيو من لوريجين ديال هاد لو جو حتى نوصلوا لهنايا. ولكن منين غندوزو من لي سيرفاس دو كونتاكت. دونك ها هو عندنا هاد لو جو كاين ما بين ال1 و 3. دونك هنايا في هاد الحاله باش نجاوبوا على هاد السؤال كنحاولوا اننا نتخاصيو يعني لا شين دو كوت مينيمال، يعني كنحاولوا ما امكن اننا ننطلقوا من الواحد ونحاولوا نرجعوا لثلاثه لو بلوتو بوسيبل، يعني دغيا نرجعوا لثلاثه. دونك كنبداو ايدونتيفيو لي سيرفاس دو كونتاكت. فين هو لي سيرفاس دو كونتاكت اللي باينه هنايا قريبه لواحد؟ هي هادي هي هاد سيرفاس دو كونتاكت. شحال هي؟ سي سيرفاس دو كونتاكت entre 6 et numéro 1 ما بين لاكس 6 والبولي. دونك هنايا من بعد كاين هاد الاخر هذا سي جوست بور السيغاج. دونك جو بونس با واش يكون داخل في لاشين دو كوت، ولكن نردو بالنا منه. غادي نجيو نشوفوا لهاد الجهه هادي لاكس معاياش عاوتاني الي طون كونتاكت معاياش الي طون كونتاكت مع هادي مع رولمون. دونك كاين هنايا لاكس 6 كونتاكت مع رولمون 4. ها هي رجعنا للكات. الكات واش الي طون كونتاكت مع هي فوالا الي طون كونتاكت مع 3. دونك احنا رجعنا لثلاثه. ما عنديش غرض انني نزيد لهنايا، واخا كاين دوطخ كونتاكت ديال لاكس مع الرولمون 7 مع كذا، ما عنديش غرض نقدر غادي نزيد، ولكن غير غادي نطول وغادي نولي نرجع لهنايا. اللهم غير حد هنايا ونرجع. ها هي دونك قلنا هادي ما بين الكات و 3 و 3 احنا رجعنا للكات. دونك غادي نتراسيو من الان مشينا لان 6. دونك ان مشينا لان 6. دونك هذه سي لا كوت ديال لا بياس 1. عاوتاني من 6 مشينا ل 6 4. دونك هاد لا كوت سي كونسير لا بياس 6. عاوتاني من الكات 6 4 رجعنا للكات 3. ها هي عاوتاني سا كونسيرن لا كوت 4، سا كونسيرن لا بياس 4. فينالمون من 4 3 مشينا ل 3. دونك ها هي سا كونسيرن لا بياس 3. دونك دابا ها هي لا شين دو كوت اللي طلبوا منا. بقينا دابا نحسبوا لو جي ا ماكس. لو جي ا ماكس
كيفاش نحسبوه؟ يعني باش يكون هاد لو جو ماكسيمال خاص دوك لي بياس اللي غاديين في لو سونس ديالو يكونوا ماكسيمال، ولي بياس اللي غاديين في الكونترير ديالو يكونوا مينيمال. يعني هذا يكون كبير وهادو يكونوا صغارين، كومسا منين غادي نديرو هذا ناقص هادو غادي يجينا لا فالور كبيره. الا بغينا نحسبو لو جي امين غادي نديرو العكس، نديرو هذا مينيموم وهادوك ماكسيموم. دونك حنا طلبوا منا غير جي ا ماكس، غنحطوها جي ا ماكس هي جي ا 6 جي 6 ماكس puisque هادي ça concerne la pièce 6 moins جي ان ميني moins جي 4 ميني moins جي 3 ميني. كاع هادوك اللي غاديين في لو سونس اللي عكس جي ا غادي نقصوه ونديرو لو مين. دونك هذا هو لو جي ا ماكس. ناخدو اون بتيت بوز ونكملو من بعد. دونك نكملو فين وقفنا قبيله. قلنا نورمالمون هنايا دونك لا طاش 1.3 l'étude partielle de l'automatisme. يعني هنا دابا غادي يهضروا على الغراف 7. دونك كيسيون قال لك كومبليتي لو غراف 7 بوين دو فيو API اوتومات بروغرامابل اندستريال. دونك حنايا ها هو الدوكيمون ريبونس اللي عطاونا باش نجاوبو، وعطينا في لي دوكيمون ريسورس. يعني الغراف 7 نيفو 1 هذا هو النيفو 1 وطالبين منا نيفو 2. دونك خصنا لا كوريسبوندونس ما بين هادي وهادي. ها الان رجعت ام 1 النيفو موين هو اي 2. منين غنجيبو هاد لا كوريسبوندونس؟ كاين ان طابلو، ها هو طابلو دافيكتاسيون دي ادريس اونطري سورتي. دونك ليتاب 1 ها هي رجعت ام 1. دونك ليتاب 2 ها هي خصنا نرجعوها ام 2 ها هي. دونك ام 2 3 نكملو هاد لي زيتاب بعدا نحيدوهم علينا. دونك الام 2 4 ها هي ام 4 5 ها هي ام 5 6 ها هي ام 6. ندوزو دابا لي نيفو. نيفو موين ها هي عندنا هنا لي 3 نيفو. نيفو با ان بي سي اي 1، نيفو موين اي 2، نيفو او سي اي 3. دونك نيفو موين اي 2 شنو هذا؟ هذا سي نيفو با. دونك اي 1 نيفو او اي 3 نيفو موين اي 2. هنايا عندنا النيفو با دونك سي اي 1. هكذا نكونو سالينا مع لي نيفو. بقاو لنا دابا هاد لي فيس. ها هما لي فيس. كيفاش الفيس 1؟ يعني شنو معنى الفيس 1؟ الفيس 1 يعني ان الفيس يدور لنا. باش يدور لنا الفيس خاص الموتور هو اللي يدورو، وباش الموتور يدور خاص واحد لا بوبين ديال واحد الكونتاكتور اللي هو كايم 1 هو اللي يتاكسيتا، يعني هو اللي كيدوز الضوء للموتور. باش الموتور كيدور ديك الساعه الموفمون كتمشي من الموتور حتى للفيس. دونك اللي كيقول الفيس 1 معناتها ان لا بوبين كايم 1 خاصها تخدم. دونك ها هي فيس 1 كيو 1 ها هي لا بوبين كايم 1 الكود ديالها بالنيفو 2 هي كيو 1. دونك فيس 1 كيو 1 ندوزو لهنايا فيس 1 اي فيس 2. دونك هنايا غنديرو كيو 1 كيو 2 كيو 1 كيو 2 اللي كوريسبون لي بوبين كايم 1 كايم 2. بالنسبه لفيس 2 عاوتاني نفس الشيء كيو 2. هنايا عاوتاني عندنا فيس 1 فيس 2. دونك كيو 1 كيو 2. صافي احنا جاوبنا على هاد لا كيسيون هادي. سي تري سامبل. دونك ندوزو للكيسيون بي. قال كومبليتي لو طابلو دي زيكواسيون داكتيفاسيون اي دو ديزاكتيفاسيون دي زيتاب. كيفاش؟ دونك الغراف 7 هو هذا، يلا لقيناه وعطينا دوكيمون ريبونس هو هذا. يعني نشوفو نفهمو غير من هنايا. نشوفو ليكواسيون داكتيفاسيون ديال ليتاب 1. قالك هي ام 5 اي 1. شنو معنى ام 5 اي 1؟ باش تاكتيفا ليا هاد ليتاب هادي خاص يكون ام 5 اي 1 هادو يكونوا فغي باش يدوز لنا ديك الساعات. بحال الا كتخيل واحد الكره كتمشي من هنايا وتطلع للفوق. دونك باش تجي الكره لهنايا خاص تكون هادي يعني فغي وهادي فغي، بحال الا محلوله هادي وهادي محلوله. دونك باش الكره كتهبط الطرق وتطلع لهنايا. دونك هادي هي لاكتيفاسيون ديال ليكواسيون داكتيفاسيون يعني ديال ليتاب 1.
ليكواسيون ديال ديزاكتيفاسيون ديالها هي ان هذه كتولي يعني الا خدمت هذه دونك الكره ما بقاتش هنايا. دونك لا ديزاكتيفاسيون ديال هاد ليطاب ام 1 هي ام 2 صغيره كيسميوها هما ام 2. هذه هي لابيلاسيون اللي عطاوها دابخي داك الطابلو ديال لافيكتاسيون اللي شفنا قبل. دونك نشوفوا ليطاب 2 شنو هو اللي تي اكتيفيها. نورمالمون سي ام 1 اي 2، يعني الا كانت ام 1 اي 2 فري راه غادي يهبط لنا لهنايا ديك الكره اللي قلنا. ولكن ها نتوما لاحظوا راه كاينه واحد بحال واحد الاخر جاي من هنايا. دونك تقدر تكون حتى ام 6 اي 2 حتى هي تكون فري وتهبط لنا من هنا. دونك شكون اللي كي اكتيفي ام 2؟ يا اما ام 1 اي 2 او لا ام 6 اي 2. دونك هادشي اللي قلتو دابا غير بالهضره غادي يعني نترجموها. هو ام 1 اي 2 او اللي هي بلس في الاوتوماتيزم ام 6 بوين اي 2. دونك غادي نعملو بديك اي 2 هي اي 2 بوين ام 1 بلس ام 6. بالنسبه للديزاكتيفاسيون ديال هاد ام 2 شكون اللي كي ديزاكتيفيها؟ يا اما ام 3 صغيره ولا ام 4 صغيره. تقدر الكره تهبط لهنا تقدر الكره تهبط لهنايا. دونك ها هي نقولوا ام 3 صغيره ولا ام 4 يعني بلس. هاد ايتاب 3 دونك هي مشروحه. ايتاب 4 شنو هي ايتاب 4؟ هي هادي. دونك باش تاكتيفا هادي خصنا ام 2 اي 3. باش تاكتيفا ام 4 خص تكون ام 2 فغي اي 3. دونك ها هي غنحطوها. وباش ديزاكتيفا خص الام 5 صغير. هاهي. دونك ليطاب 6 التاليه باش تاكتيفا عاوتاني شنو خصها نورمالمون ام 5 اي 3. دونك ها هي ام 5 اي 3 هي الوحيده اللي كتاكتيفيها لينا. ها هي غنحطوها. ولكن باش ديزاكتيفا خاصها فورسيمون هاد اي 2 هي اللي كديزاكتيفيها حيتاش اللي تبعها هي ام 2. دونك ام 2 هي اللي كديزاكتيفيها. فوالا كوم سا غنكونو جاوبنا على هاد الاخر. ها هو لو طابلو بروبر. دونك هما هادو لي زيكواسيون اللي طلبوا منا. Question C. Complétez le programme en langage ladder de la bobine KM2 suivant. ها هو لو غراف سيت ديالنا توجور هو اللي كنتبازاو عليه بالحران، يعني نخرجوا كاع لي داكشي اللي تيطلبوا منا. دونك ها هو عطانا بحال هكا في الدوكيمون ريبونس. قالك الكيو 2 فين هي الكيو 2؟ الكيو 2 فين كنلقاوها هنا. دونك اللي كي اكتيفيوها هما هاد لي زيتاب، هما الام 4 الام 5 ولا الام 6. دونك هما هادو. فوقاش كتكون كيو 2 اكتيف الا كنا في ليطاب ام 4 او ام 5 او ام 6. دونك هادشي اللي قلنا غادي نعبروا عليه هنايا باللادر. الاي ان هي اون سيري، يعني تتكون هادي وهادي وهادي عاد تخدم كيو 2. دونك كيكونوا اون سيري، يعني باش يدوز الضو من هنا حتى لهنا خاص تكون هادي وهادي وهادي عاد تخدم كيو 2. ولكن دابا حنا عندنا الاو، يعني باش يدوز الضو من هنا لهنا خاص يا اما تكون الام 2 باردون الام 4. هنا خاص تكون الام 4. دونك الام 4 او لا الام 6. دونك هاد الام 2 هي الام 5. راه غير غلطت هنايا. دونك هادي راه الام 5 ماشي الام 2. اللي كي اكتيفي لنا كيو 2 هي الام 5 الام 4 الام 6. دونك هادي سي الام 5. نحبسو هنايا باش ما نطولوش في الفيديو بزاف.